غادي نجيو la différence الثالثه. و la différence الثالث بين Airbnb و Booking هي طريقه التعامل اليومية مع هاد les deux applications. بالنسبة ل Airbnb كتكون عندك l'application في التليفون ديالك، يعني اي واحد صيفط لك message كتجيك notification في l'application، كتجيك notification في ال Gmail ديالك، كتجيك notification في التليفون ديالك، يعني عباد الله جاوب ياك. بالنسبة ل Booking عندها القضية ديال Pulse. OK، بلاتي نشرح لك واحد القضية مزيان. كتمشي كتيليشارجي Pulse، Pulse كيكون فيها كتدخل l'extranet ديالك وال mot de passe وكتكون عندك Pulse. mais شكون اللي سهلة يوميا في التعامل ديالها؟ انك تقدر تبدل ال calendrier، تقدر t'ajouter photo، تقدر تبدل الثمن، تقدر تبلوكي مثلا جاتك شي réservation directe تقدر تبلوكيها sur place. هي Airbnb. Pulse ماشي غادي نقول لك بنفس، بالنسبة لل user experience Airbnb c'est mieux، لحقاش هي واحد l'application سهله في التعامل ديالها. Pulse شوية ماشي غادي نقول لك معطلة mais شوية compliquée. C'est mieux Booking، c'est mieux تخدم بها بال PC في l'extranet ديالها، تدخل l'identifiant ديالك. وهي باش زوينة Booking فيها ال data بزاف، فيها ال data ديال بصح، فيها ال data بزاف، فيها les rates عندها différents، فيها واحد les stratégies ديال les promotions différemment على Airbnb. C'est mieux Booking انك تخدمها بال PC. بالنسبة لل Airbnb c'est bon، كدير listing من ال PC، après كتولي غا l'application. وراه déjà وصلوني بزاف ماشي ديال الناس كيصيفطوا لي des messages بان Airbnb ما كتيليشارجاش في l'application، ما كتيليشارجاش في ال iPhone. هادي راه شي عام هادي، وما كاين مشكل بال Apple وبال Airbnb. Normalement اغلبية ديال الناس اللي عندهم Airbnb راه كيدخل من داك سافاري مناش كيدخل l'application. كاين واحد الاشكال عندهم ما عرفتش شنو هو، هادشي اللي كاين. ما بالنسبة الا عندك سميتو سامسونج ولا عندك هواوي وداك الشيء، راه عندهم l'application كتيليشارجيها normal. قلنا بالنسبة لل Pulse راه كتيليشارجي في كاع البورطابلات. غادي نجيو لواحد القضية اللي مهمه، اشنا هي؟ هي دابا انا l'appartement ديالي حطيتها في Airbnb وحطيتها في Booking ياك، ونسيت اهم حاجة ما درتهاش، هو synchroniser ال calendrier بين Airbnb وبين Booking. هادي ما كتقطع لك حتى شي حاجه، ما كتقطع لك حتى شي حاجه. الا ما درتيش Channel Manager كتبقى ديما ال commission 3% واخا تسينكرونيزي ال calendrier مع Booking. OK، ملي كتدخل ال calendrier، هادشي راه خاصو PC، هادشي خاصو PC باش نشرحو. ملي كتدخل، نحاول نفسرها لكم، ملي كتدخل ال calendrier كتمشي لواحد ال croche فيها كت exporter ال calendrier ديالك وكتدخل ال Booking وكت importer هذاك ال calendrier ديال Airbnb، كت importer ها في Booking، comme ça كتسينكرونيزي ال calendrier بيناتهم بجوج. جاتك réservation في Airbnb كتبلوكا automatiquement في Booking، جاتك réservation في Booking كتبلوكا automatiquement في Airbnb. جاتك directe كيخصك تبلوكيها في Airbnb وتبلوكيها في Booking، لقاش ملي كطيح في ال overbooking كتبقى تدور عينيك. جاوك deux réservations في نفس الوقيته في نفس النهار، اش غدير؟ فهمتي؟ اللهم تسينكرونيزي ال calendrier ومزيانه مزيانه ليك. وشوف داكشي اللي كيسلكك. هاد les applications هادو كيما قلت لكم في الاول ce sont des marketplace online، بحال كتقول دابا ال e-commerce، كتحط سلعتك في امازون. هادو marketplace، هادو des plateformes، اهم حاجة عندهم. هما انهم يربحوا الفلوس ويربحوا ديك la crédibilité ديال ال client وتكون واحد trust، لاقاش اللي كيجي عندك في Airbnb ولا Booking والله ما كيعرفك شكون انت، كيجي على داك ال confiance اللي يدير في هاد l'application اللي سميتها Airbnb وعلى ال confiance اللي يدير في هاد l'application سميتها Booking. ف اي حاجه وقعت ليك في الدار ديالك في Airbnb، عندك ال AirCover فيه 3 مليون ديال الدولار. فاي dégât وقع لك، اي حاجة وقعت لك في Booking، عندك واحد l'assurance فيه مليون ديال الدولار انت ك host، ياك؟ والاغلبيه ديال الناس، عافاكم الاخوان، هاد l'application Airbnb ولا Booking، اش نقول لك انا، ماشي حاطين غير على قبل الدار ديالك. يعني ملي كتعيط لل support، كتحل معاهم ال case، كيخص يفكوا لك المشكل. ما فكوش لك المشكل ديك الساعات، كتعاود تصوني. يعني كيخصك ديما تلح تلح تلح، لحقاش هما بزاف ديال les demandes. ماشي راه غير Booking فيها 29 مليون listing، هاد Airbnb فيها 50 مليون utilisateurs. واش فاهم هاد الناس شنو كيديروا؟ ماشي كيتسناو غير انت، راه كيخصك ديما تبوشي: عافاك فين وصلتوا في ال dossier ديالي؟ عافاك فين وصلتوا في ال dossier ديالي؟ ماشي هما جالسين كيديروا لك الخاطر. هادوك راه دوك sont des غير الناس واخدين ال marché من عند من من آه، واخدين ال service client من عند Airbnb باش كيطريطيو هذاك le problème. لا هما لا Booking. ف il faut toujours زعما تانسيستي انك يتفك لك المشكل، ماشي كنتسناوهم يجاوبوني. ولا لا جاوبوك، الا ما بقيتيش زعما كتصيفط les emails. انا باش غادي كندوي على ال AirCover اولا كندوي على هاد l'assurance ديال Booking او لا اي غير. وديما ديما ديما عافاك تكون حافظ صواريك، فهمتي؟ تكون حافظ صواريك وتكون عارف اشنو كدير. ما تدخلش بالدافونيه. سير على الله. اش يعني سير على الله؟ كاين شي حاجة سميتها سير على الله. نتمنى هذا الفيديو يكون استفدتوا منه. ابليكيو هادشي. دابا واخا تفرج فيا حتى الصباح، الا ما غاديش تابليكي هادشي اللي كنقول لك، راه ما غاتستافد والو من هاد الهضرة اللي كنقول. تهلاو في راسكم، مسامحه.